صباح الخير يا احلى متابعين على اليوتيوب، مشتاق لكم هواية. اليوم مقلب جديد بمارسيل، راح اخابر مارسيل واقول لها مارسيل انت ليش تغلطين علي؟ انت ليش معلقه على اليوتيوب تغلطين علي؟ خلي اشوف ردة فعلها. فبثنا التليفون راح اقول لها اذا انت ما كاتبه تعالي البيت. فمن راح تجي للبيت ايش راح اسوي؟ راح اخلي بيدي كيس مال طحين، اول ما تدخل الباب راح اقلب عليها الطحين. خلي نشوف ردة فعلها. خلي اخابر مارسيل اول شيء، بس بكل الاحوال اخليها تجي للبيت. هاي مارسيل. الو. احمد. مارسيل شلونك؟ زينة وانت؟ تمام. اقول لك انا بايج طالع اروح اليوم. ليش والله؟ لا عيب، ما صورتك هيك مع الاسف عليك. تعال شنو هاي كاتبه على اليوتيوب علي معلقه لي؟ شنو هاي؟ اي كاتبه بالفيديو، هذا الفيديو اللي نزلته البارحة، كاتبه انت ما تستحي ما اعرف شلون. صدق كذي شنو؟ هي انت. وشنو حاصل فاصل؟ تعاي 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 للبيت، تعاي تعاي بالبيت، تعاي يلا تعاي. ما عندي لساني، انا طالعه من اخلص اجي. عوف البيت تعاي مثل ما قلت، نروح طافره وهسه ما دا استحمل اني. تعاي يلا بسرعة. وانت شو جاي تعارك؟ ما تعارك، تعاي. انت شو تحكي علي قدام العالم؟ مو عيب؟ انا شو كنت كاتبه لساني؟ ما كاتبه شيء. تعاي يلا بسرعة. اكمل وجهي، يلا روح باي. لا تعاي بسرعة، انا منتظرك، اذا ما تجي يعني انت اللي كاتبه. مع الاسف عليك. بس يلا روح، يلا هسه مع الاسف علي، هو انت كنت حاصل فاصل، ايش بتبي؟ يلا باي. تعالوا خلينا نشوف رد فعل مارسيل بعد ما اقلب عليها الطحين. لا تنسون اهم شيء شنو عجبني الفيديو. مارسيل جتي بابا عليها من شباك جتي، راح اقلب عليها الطحين، دقت الجرس راح اروح عليها. الطحين. مارسيل اقلب عليها الطحين. احمد. شنو هاي؟ ليش سويت هيك؟ انت قلت هيك؟ مو تقول يوتيوب وحكي وما ادري شنو؟ يعني انا ايش قد ماخذه حذر منك وهم قعدتني بيها. توخر. هو هذا اليوتيوب حكي عليك. شنو هاي؟ صرت عجوز. شو عجوز؟ هو ايش انت قلت احمد وانت اليوتيوب ما اعرف شنو؟ صار شعرك كل شيء. يا هسه شلون اطلع بالشارع؟ على شكو فيه؟ شو اطلع هيك شو يقولون العالم خبله؟ لو يقولون ايش فيها هاي؟ شغلات الضوء من شغلي. فوق شغل ضوء. شغلي خلي يطلع لون شعرك. شنو هاي يا احمد؟ ده انا اعرف ما تجي. لازم تاخذ حذر منك لما تعرف اني. شو وقعتنا بيها؟ يوتيوب. شعري احمد انا مصيفه وسشوار شعري ولو الجو حلو عود. احمد انا يوم مصيفه وسشوار شعري وهاي طالعه. هاي صار بيا من سوى بيا غيرك انت؟ هاي انت. انا ايش قد باخذ حذر منك ووقعتني. حبايبي لا تنسون اعجاب للفيديو. هسه شنو؟ اقول لك ما تجيب مي وخمره تسوي خبز. هذا ايش راح يطلع الشعر احمد؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ شعره صار مخصل بالشيء ايش قد حلو. بظل ارفع راسك. وين اليوتيوب شنو انا عليك؟ بطني. شفتوها؟ هاي مارسيل تريدون بيها مقلب اسوي لكم؟ ها شلون اطلع هسه؟ شلون اطلع بالسيارة؟ Oh my God. والله شعرك سواد الليل بالهوى طاير. بعدين قلت فيه يا يابا صار محمد الطحين. Oh my God. لأن انا اعرفك، انا اعرفك من خابرتك. ها؟ انا قلت هذا تاب من عندي. بعد ما عندي غير طريقه تجين بيها هنا الا هاي الطريقة. بس خوش عبرتها علي. انا اقول انا ما اعلق، يعني شو افكر؟ انا ما اعلق، انا ما اكتب شيء، يعني معقولة؟ مشت عليك. ها مشت علي. انا ما اعلق، اعرف بنفسي قلت شنو معقولة؟ ايه يعني هسه انت بتقول لي انا شو اسوي؟ يلا لا عادي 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 ماكو مشكلة. سهلة سهلة. سهلت ايش؟ زين شو راح يطلع هسه؟ صرت تتذكرين ذبيت عليك الطحين بالحمام قبل؟ صرت نفس الشيء ميساء الساحرة. اذا عجبكم هذا الفيديو سووا لي like، وش تريدون اسوي مقالب بمارسيل كتبوا لي داخل هذا الفيديو. احبكم وايد.